جامعة بورسعيد. كل سنة وكلنا طيبين، كل المصريين طيبين. النهارده بنحتفل بأحد الشعانين أو أحد السحب أو أحد الطقوس. بنحتفل في الكنيسة من الساعة 6:30 الصبح، بنعمل طقوس ويوم جميل. بنتمنى إن يعود على مصرنا الحبيبة بكل خير. دكتور كريستينا متواجدين النهارده من الساعة كام؟ من 6:30 الصبح بدأ القداس، صلاة يوم أحد الطقوس، وبعد ما بنخلص القداس بنبتدي نقعد نلعب شوية بالنص، والأطفال بيلعبوا مع بعض، ونقضي اليوم شوية ونروح بإذن الله. أشكال الخوص إيه اللي بتعملوها؟ بنعمل ممكن اسوره، بنعمل خاتم، بنعمل تاج زي الاكليل كده، بنعمل الخوصه نفسها وبنضفرها. ممكن نعمل صلبان، ممكن بنعمل بيه كل حاجه، توك، برشات، كل حاجه ممكن تعمل. شكرا. ودي طبعا مش اول مره اجي الاحتفال، انا باجي كل سنه، ولازم بنحتفل كلنا عيله مع بعض زي ما انت شايفه كده. وبس انا السنه دي بقى معايا بنتي، فجايه اعرفها على طقوس الكنيسه وعلى طقوس الاحتفال بعيد حد الطقوس، عشان تبقى عارفه ان احنا بنحتفل ازاي. طيبين مسلمين ومسيحيين، ويا رب نفضل عايشين في سلام مع بعض. واحلى حاجه في الدنيا ان الرئيس السيسي هو رئيسنا. بنيجي الصبح طبعا يوم حد تمام. بنيجي عيله، بجيب ولادي واحفادي واخواتي، وكلنا بنجتمع الاول للصلاه ونصلي، وبعد كده بنخرج بنقعد عشان نفطر مع بعض ونقضي بقيه اليوم هنا في الكنيسه. وربنا يجعله عيد سعيد على الجميع يا رب، وعلى مصر خصوصا، وعلى كل الشعب المصري يا رب. بنيجي 7:30 وبنصلي، وبعد كده بنقعد نعمل اشكال طقوس زي ما انت شايفه بس، وبعد كده بنفطر وبنمشي، بنقعد نحتفل كده مع بعض وكلنا بنعمل اشكال. هل كل سنة انتوا بتيجوا في نفس الميعاد وبتعملوا أشكال بالخوص، ولا دي أول سنة انتوا تيجوا؟ لا كل سنه، هي عاده عندنا يعني. طيب هي العادة ديت بقى بتمثل لك ايه؟ أو بتمثل لكم ايه؟ العادة دي بتمثل لك ايه؟ يعني أو كلكم بتيجوا الصبح بتعملوا أشكال عاملة ازاي مثلا؟ يعني مثلا بنعمل خاتم، تاج زي ما انت شايف، خاتم اهو كده احنا عايزينها، وبنعمل جحد بس بعد ورده نقعد نفنن يعني. الواحد برضه لما بيمسك بيقعد يفنن. اسمك ايه؟ ميرنا، انت متواجدة هنا من الساعة كام؟ من الساعة 7:30. القداس انتهى الساعة كام؟ ايه بقى الاشكال اللي انت لبستيها او اللي النهارده عملتيها؟ اشرح لنا بقى ده ايه؟ دي ايه دي؟